هلو يا جماعة، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بألف خير يا رب. اليوم راح نكمل شرح مادة الفارما. وصلنا إلى العلاجات مالت الكف. زين، اجاني المريض للعيادة او اجاني للطوارئ ودا يعاني من كف. اول سؤالين لازم انه اسألهن إلى انه ايش قد صار له هذه القحة. اوكي، فمثلا اذا قال لي هاي القحة صارتها تقريبا اسبوعين دكتورة، معناتها شنو؟ معناتها انه هاي القحة كيوت. اوكي زين، اذا قال لي دكتورة هاي القحة صارتها اكثر من 3 اسابيع فهذه القحة كرونيك. اوكي زين، اذا كانت ما بين 3 اسابيع والشهر هذه القحة شنو؟ هذه القحة سب اكيوت، بس هو شنو؟ هو مقبل على اكيوت. زين، السؤال الثاني اللي لازم تسأله للمريض اللي هو شنو؟ اللي هو انه هاي القحة هل هي جافة اوكي لو هي بلغم. تمام، لان السؤالين المفروض انه تسألهن للمريض حتى تعرف شنو، حتى تعرف الشخص علاج. زين، تيجي تريد تسوي مانجمنت الى الكف، مانجمنت او علاج للكف. زين، هذا المانجمنت او هذا العلاج مالت الكف شلون راح تسوي؟ او عن طريق شنو؟ عن طريق مجموعتين. مجموعة اولى يصيحوا لها سبيسيفيك. شنو يعني سبيسيفيك؟ سبيسيفيك انه انت تريد تعالج الكوز مالت القحة. يعني اكو اشخاص يصير عندهم قحة وهم هارت فيلر. اوكي، فانت اذا عالجت الهارت فيلر اوكي راح تتعالج عندي القحة. زين، شنو يعني نون سبيسيفيك؟ نون سبيسيفيك راح تنقسم الى 3 مجاميع. اول مجموعة اللي هي شنو؟ اللي هي الانتي تنسيف. اوكي، المجموعة الثانية يصيحوا لها ميوكوليتيك. المجموعة الثالثة اللي هي اكسبكتورانت. اوكي زين، نجي للمجموعة الاولى اللي هي الانتي تنسيف. زين، هذه الانتي تنسيف شنو الفكرة مالتها؟ الفكرة انه انا عندي فد مستقبلات موجودة بالرئة. اوكي، فهي يسمونها شنو؟ بيرفرال. وعندي مستقبلات موجودة بالدماغ فهذه هي شنو؟ سنترال. فتثبط هذني تمام حتى ما يصير عندي كف. فهي ايش راح تسوي؟ راح تسوي سبريشن اوكي للكف ريفلكس. تمام زين، الميوكوليتيك طبعا هذه المجموعة شو وقت انا استعملها من يجيني للعيادة يقول لي عندي قحة. تمام، ما يذكر او هو اصلا ما عنده اوكي بلغم او قحة جافة، مجرد هو داقح. زين، اذا اجاني عنده بلغم اوكي او قحته جافة ومحبوس البلغم فاعطيه ذني العلاجين اللي هي الميوكوليتيك اللي هو يحلل البلغم اوكي، وعندي الاكسبكتورانت اللي هو يطرد البلغم. تمام، لان العلاجين اعطيهن اله. زين، هسه نبدي بيهن مجموعة ونتعرف عليهن. اول مجموعة منو عندي الانتي تنسيف. الانتي تنسيف ادراج اللي هي الادوية اللي تقلل. تمام، ايش راح تقلل؟ راح تقلل الانتنسيتي والفريكوانسي مالت القحة. اوكي، يعني راح تقلل القحة. تمام، العدد مرات مالت القحة وهي القحة نفسها راح تقللها. زين، هذه الانتي تنسيف دراج ذكرنا انه هي يا اما تشتغل على البيرفرال يا اما راح تشتغل على السنترال. زين، نيجي الادويه اللي راح تشتغل عليه من على السنترال. اول علاج يشتغل على السنترال اللي هو الاوبيويد. اوكي زين، هذه الاوبيويد شنو؟ الاوبيويد مثل عندي المورفين. تمام، هذا المورفين اوكي راح يشتغل وين؟ راح يشتغل على السنتر. يعني وين راح يشتغل؟ على الدماغ. زين، ايش راح يسوي؟ راح يثبط هذا. تمام، راح يثبط الشغل مالته. زين، الفكرة شنو؟ انه هو تمام بحد ذاته مدمن. اوكي، يعني الشخص اللي ياخذه يصير مدمن. زين، بال 95 ايش سووا؟ جابوا هذا المورفين ضافوا له مجموعتين اسيتايل. اوكي، فايش صار عندي اسيتايل مورفين. اوكي، نزلوه للسوق بشكل هيروين. اوكي، وكانوا العالم هواي يستعملوه ككف سبريسنت. اوكي، يعني ثبط قحة، بس حاليا ما دا يستعملوه. اوكي، ليش؟ لانه قلنا هو شي يسبب لي ادمان. اجينا للعائلة الثانية او النوع الثاني اللي هو الكودايين. الكودايين اوكي هو نفس العائلة بس شنو؟ يعني اولاد عم هو والاوبيويد او هو والمورفين، بس شنو شو اسمه انه همتين الى تأثير ادماني. زين، هذا وين راح يشتغل؟ راح يشتغل على السنتر. اوكي هنا. تمام، سنترال ريفلكس. زين، ثبط هذا السنترال ريفلكس. من الممكن انه هذا العلاج ينتشر. اوكي، يروح للريسبيراتوري سنتر يسوي له ديبريشن وبالتالي الشخص يودع. اوكي، يعني يصير عنده ديد.
زين هسه اخذناهن. بعد عندي شنو؟ عندي الهيدرو كودون، اوكي. وعندي بعد شنو؟ عندي الديكسترو ميثور فان. الديكسترو ميثور فان هو العلاج الاخير اللي نزل، اوكي. هذا العلاج الفكره مالته شنو؟ انه هم صنعوا شبيه لعائله المورفين، اوكي. يعني هم راح يشتغل على السنتر، بس شنو الفكره؟ انه هو ما راح يسبب لي ادمان، اوكي، وما راح يسبب لي ديبريشن، اوكي، وما راح يسبب لي العمايل اللي سببتها عائله الاوبيويد. فهسه الادويه اللي راح تشتغل كسنترال انتيتنسيف اللي هي عائله الاوبيويد، اوكي. عائله الاوبيويد الفكره مالتها انه هي تسبب ادمان، والا كانوا يستعملوها سابقا. عائله الكودين هم راح تسبب ادمان، اوكي، هي والهيدروكودون. زين سووا فشي شبيه من هذا العائله، اوكي، سموه ديكسترو ميثور فان. وهذا الديكسترو ميثور فان ما راح يسبب لي ريسبيراتوري سنتر ديبريشن، ما راح يسبب لي كونستيبيشن، ما راح يسبب لي الاعراض الثانيه، اوكي. زين عندي شنو؟ عندي البيرفرال انهبيشن، اوكي. يعني هسه عندي سنترال انتي تنسيف، تمام، وعندي بيرفرال. زين البيرفرال انتي تنسيف اللي هو شنو؟ اللي هو شو اسمه اللي هو اللي باللنج، اوكي. زين هذا البيرفرال اللي باللنج احنا نقدر نثبطه عن طريق شنو؟ الطريق انه هسه احنا ببياتنا كوما يسووها، يطوه فد مي حار ويقول له استنشق البخار. استنشاق البخار ايش راح يسوي لي؟ اول شي راح يسوي انه هو راح يكون في الطبقه، اوكي، هاي الطبقه سائله، اوكي، وهاي الطبقه السائله راح تعطي ترطيب، اوكي، فتقلل القحه. بعد شنو هذا ممكن انه يسوي انه يروح للغدد، اوكي، وهاي الغدد راح ينبهها حتى تطلع ميوكس، اوكي، وبعد يذوب هذا الميوكس، اوكي، اللي هو الميوكس العالق، اوكي، راح يذوبه. زين من الممكن انه اعطيه مي وحده، مي حار، وحتى يستنشق البخار، او لا من الممكن انه احط له مثل عندي زيت نعناع، زيت شنو حتى يصير بيه ريحه. زين بعد عندي النوع الثاني اللي هو شنو؟ اللي هو البنزو ناتيت، اوكي. البنزو ناتيت منين جاي من البروكاين. البروكاين هو عباره عن ادويه انستيتيك، اوكي، او مخدره، تمام. زين هذا مباشره راح يجي ويشتغل على من؟ على الريسبتر مالت اللنج، اوكي، يعني في الشغل مالته لوكالي. فهسه هذه عائله الانتيتنسيف دراج، اوكي. هاي العائله شنو الفكره مالتها؟ انه هي راح تقلل الانتنسيتي وراح تقلل الفريكوانسي، يعني راح تشتغل شغلتين. زين قللت الانتنسيتي، قللت الفريكوانسي مالت القحه. وين مكان الشغل مالتها؟ اوكي، اما تشتغل بالدماغ سنترال او تشتغل بيرفرال، اوكي، يعني وين باللنج، اوكي. زين اشتغلت سنترال مثل من عندي عائله الاوبيويد والكوديين والديكسترو ميثورفان. زين اشتغلت بيرفرال مثل عندي عائله مو عائله وانما استنشاق بخار المي، ومثل عندي البروكاين، اوكي. زين نجي للعائله الثانيه، تمام، اللي هي الميوكوليتيك. زين الميوكوليتيك اللي فقط تذوب ميوكس. نشوف هاي العائلة شنو مسولف عليها. يقول هي الأدوية الدرجات that reduce viscosity of respiratory tract without effects on amount. يعني شنو تقلل الفيسكوسيتي، يعني شلون انه تقلل القحة، تمام، عن طريق انه تذوب البلغم بس بدون ما تغير بالكمية مالته. وهذه كلش مهمة، حط عليها هواي علامات تعجب. زين يعني هي راح تشتغل على الميوكاس وراح تذوبه بس بدون ما تغير بالكمية مالته. زين مثل عندي برومو هيكسين، اوكي، ومثل عندي الامبروكسول، ومثل عندي الاسيتايل سيستين. نجي الى البرومهكسين. البرومهكسين راح يجي للميوكاس جلاند للغدد، اوكي، راح يدخل وياها، تمام، ومن راح يدخل وياها راح ينخلط ويا ويا الميوكاس، تمام. واذا انخلط هذا ويا الميوكاس، تمام، فراح يخلي الميوكاس اللي يطلع من الغدد يكون ثين. زين فهذه هي الفكرة، انه هو راح يشتغل على الغدد حتى تطلع الميوكس ثين. زين فالفكرة انه هذا البروموهكسين له تأثير غلط،
اللي هو انه انت ما لازم تعطيه الاشخاص اللي عندهم مشاكل بالمعده. ليش؟ لانه انا عندي ميوكس همتين بجدار المعده، حامل معده، اوكي، وهو مشابه للميوكس مالت اللنج، فاذا اجى واشتغل هنا راح يخليه ثين، فيخلي المريض اكثر عرضه علما الى البيبتيك ألسر. نيجي علما الى الامبروكسول. الامبروكسول اللي هو اللي راح يشتغل عن يمن، راح يشتغل على السيرفاكتنت. إذا أنتم حاضرين وياي من البداية راح تعرفون إنه السيرفاكتنت ينفرز من الخلايا اللي هي تكون مكعبة الشكل، أوكي، اللي هي شنو؟ تايب 2. تمام، زين، هاي التايب 2 فرزت لي سيرفاكتنت. هذا السيرفاكتنت تمام ايش راح يسوي؟ راح يزيد السيرفيس تنشن، وبالتالي ما راح يخليه للبلغم يتجمع. نيجي إلى ثالث واحد اللي هو الأسيتايل سيستين. الأسيتايل سيستين هو بمجموعة SH جروب. مرات نلاحظ إنه المريض يجي يقح يريد يطلع بلغم وما يقدر، لأنه البلغم راح يكون بشكل خيوط، وهذه الخيوط مربوطة بمجموعة اس، اوكي، داي سالفيت باوند. فهذا اس اتش راح يجي يعطي اتش حتى هاي الخيوط ايش راح يصير بيها؟ تنفصل، وبالتالي ايش راح يصير عندي؟ راح يصير عندي انه البلغم يطلع. وللملاحظة اوكي انه هذا الاسيتايل سيستين اوكي يستخدموه بالعلاج مال الانتحار مالت دول الاشخاص اللي ينتحرون بالباراستيمول، اوكي، فهم يستخدمون الاسيتايل سيستين كعلاج له. زين، الاستخدامات مالت عائلة الميوكوليتيك استخدمها بحالات الامراض كرونيك بالمونري ديزيز، مثل عندي ازمة COPD وجماعتها. زين، بعد شو وقت انا استخدمها؟ بعد العملية. زين، انا ليش استخدم ميوكوليتيك بعد العملية؟ ليش؟ لانه اصلا انا المريض حاطت له انبوب مال تخدير او مال اكسجين، فانبوب التخدير وانبوب الاكسجين راح يسبب لي تهيج، اوكي، بالجدران. تمام، هذا التهيج من الممكن انه يؤدي الى ميوكس. زين، فبالتالي انا اعطيه ميوكوليتيك. زين، اجينا الى اخر عائله اللي هي عائله الاكسبكتورانت. زين، عائله الاكسبكتورانت شوف شنو دا يحكي عليها، يقول هي الادويه that facilitated remove respiratory secretion by increased amount. يعني هاي العائلة تشتغل على الميوكس الطردة برا عن طريق شنو؟ عن طريق زيادة الحجم مالته. زين، أنا أصلا أريد أتخلص من عنده، ليش أزيد الحجم مالته؟ على سبيل المثال هاي الرئة، أوكي، وهاي الرئة هذا هو الميوكس وهذا هو الميوكس. من يجي المريض يريد يقح الايرواي مفتوحة، يعني اكو مجال يطلع من عندها الهواء، فهذا الميوكس ما راح يتحرك، اوكي، فهو ايش راح يسوي؟ راح يجي يزيد هذا الحجم مالته، اوكي، ومن راح يزيد الحجم مالته راح ينسد البرونكيال، فيحتاج انه يدفع هذا الميوكس حتى شنو؟ حتى تنفتح الرئة. زين مثل عندي مجموعة البوتاسيوم ايودين. البوتاسيوم ايودين، اوكي، البوتاسيوم ايودين يقول انه active to proteolytic enzyme. يعني شنو؟ يعني هذا عندي بلغم، اوكي، هذا الكي ايودين راح يشتغل هنا يعني كشنو؟ بروتيولايتيك شنو يعني؟ يعني محلل، تمام، يحلل بروتين. زين، هذا حلل بروتيولايتيك انزيم. زين، واذا حلل بروتين، تمام، ايش راح يؤدي؟ راح يؤدي انه هذا البلغم راح ينطرح، تمام، يعني يذوب وينطرح. زين نجي شنو العيوب مالت الكي ايودين؟ الكي ايودين هو راح يسبب لي عيوب، اوكي، نقدر نقراها على هذه، نقدر انه نختصرها هنا، تمام. بكلمة ميتال، الام راح يسبب لي شنو؟ راح يسبب لي ميتابوليك تيست، اوكي، يعني شنو؟ يعني انه السليفري جلاند، اوكي، راح تبدي تطلع هذا الايودين، فبالتالي نحس بطعمه. الريتيشن راح يسبب لي شنو؟ التهابات، اوكي، او تهيج، تمام، بالغدد. زين، بعد ايش راح يسبب لي؟ ثايرويد ديسفانكشن، هذا راح يروح اوكي لغدة الثايرويد، فايش راح يسوي؟ راح يثبط الهرمونات اللي تطلع من عندها. بعد من الممكن انه يسبب لي حساسية، من الممكن انه يسبب لي الرجي. زين، شنو الانواع الثانية كأدوية من الممكن انه تستعمل يعني كعلاج الكف؟ اللي هي شنو؟ اللي هي الجافينسين، اوكي، اللي هو هماتين جاي منين؟ من النباتات. زين، شنو الانذر دراج الثانية هماتين اللي انه ممكن انه تكون تستعمل، اللي هي موجودة بكل بيت، اللي هي الافيبكت.
الأثيبكت هو دواء شراب، أوكي. هذا الدواء الشراب راح يحتوي من تجي تقرأ أمونيوم كلورايد. هذا الأمونيوم كلورايد أوكي راح شي يسوي؟ راح يذوب لي الميوكس وراح يزيد الحجم مالته، وبالتالي شنو راح يطرحه إلى خارج اللنج. تمام. لهنا خلصت المحاضرة، أتمنى تكون سهلة وواضحة، وإن شاء الله تكونوا فهمتوها بكل تفاصيلها. شكرا جزيلا.